من أهم أنواع التمييز يلي بتنزل على المرأة، يلي بتوقع على المرأة، وحقيقة هي هيك مثل واحد بيوقع عليه شيء، بينزل عليه شيء يعني مؤذي وعنفي، هو التمييز بالأحوال الشخصية. قد ما المرأة اللبنانية حصلت حقوق، إذا ما تغيرت الأحوال الشخصية رح تضل المرأة اللبنانية بتكي، بيجيبوها لما بعرف وين على البيت، بياكلوا لها حقوقها، بيهيمنوا عليها، بيتسلطوا على حقوقها، على أولادها، على الإرث، على حضانتها، على كل الشؤون اللي لها علاقة بالعائلة. هذا المشروع أدخل وكان الوحيد اللي أدخل على المجلس النيابي وصار على جدول الأعمال، ولكن من بعد ما مددوا للمجلس النيابي المناضلين معظم الهيئات الناشطة رفضت أن تضل تتعامل مع هذا المجلس الممدد لنفسه، لذلك صار في عنا فراغ وهدر لسنوات، وجمدنا النشاط القانوني التشريعي بس ما جمدنا النشاط العام بالمجتمع. وحاليا هلا مع هذا المجلس النيابي المشروع رجع فات على المجلس النيابي، وهلا عم تتحضر حملة كبيرة لا ترجع تمشي فيه. يافا قررت تعد مسودة اقتراح قانون موحد للأحوال الشخصية يكون شامل كل قضايا الأحوال الشخصية، لاقتناعها أنه الفرد هو مسؤولية الدولة مش مسؤولية الطائفة. المسودة الأساسية لاقتراح القانون أعدتها الأستاذة ماري روز زلزل، لأنه أعدت دراسة عن الدستور والمادة 9 من الدستور اللي هي دايما الحجة الأساسية لمنع أي قانون مدني للأحوال الشخصية. نحن شكلنا لجنة قانونية يعني من محامين وقضاة، وطبعا في محامين هن تابعين لأحزاب سياسية طبعا لأنه عندهم تواصل مع نواب بالبرلمان. ناقشنا هيدي المسودة وأدخلنا عليها بعض التعديلات، وبالتالي صارت هلأ بصيغتها النهائية رح نطلقها قريبا. وطبعا كل حدا عم بيناقشها مع الحزب تبعه تنشوف مين جاهز يتبناها كاقتراح قانون. هيدا القانون من سماته تكريس المساواة داخل الأسرة، وما تصير حياة الأسرة حياة يعني تابع وسيد. يعني حياة الأسرة هي حياة شراكة، هن اثنين قرروا يعملوا شراكة حقيقية، وبالتالي يجب المشاركة بالسلطة والمشاركة بالمسؤوليات والمشاركة يعني بالحقوق وبالواجبات، سواء تجاه الأولاد، سواء تجاه يعني الواجبات المالية، سواء تجاه يعني بيتشاركوا بكل شيء. نحن اليوم مشتتين بكذا مشروع قانوني، يعني كأن رجعنا لورا بالمجتمع المدني. أنا بتمنى لا نرجع مثل ما كنا بال 98 99، وعملنا دراسة مقارنة بتقول شو أحسن شيء بهالمشاريع، وبالتالي قادرين ناخد من الكل ونقدم مشروع واحد. اللي معاوزينه بالنسبة لاقتراحات مشاريع القوانين بوجه المعترضين هو إنه نتحول لقوة فاعلة، قوة مدنية عندها عصيان، عندها رفض، عندها لوبي، عندها استراتيجية وحدة.